فرمود بگید اونایی که جلو رفتن برگردن، اونایی که پشت سر بودن رسیدن، جهاز شترها رو هم قرار دادن. رسول خدا بالا رفت شروع کرد به خطبه خوندن، قریب به 2 ساعت خطبه خواند. یه وقت دیدن دست علی مرتضی رو گرفت بالا بود، صدا زد من کنت مولا فهذا علی مولا. هر که من مولای اویم این علی مولای اوست. خدایا بعد امام رضا علیه السلام در نسل ما غیر از محب خالص الولا علی مرتضی قرار مده. من کنت مولا فعلی مولا اللهم واله من والا واله من آلا وانصر من نصر وخذل من خذل. وقال من كنت انا نبيا فعلي امير. وقال انا وعلي من شجرة واحدة وصائر الناس من شجر شتى. وأهله محل هارون من موسى فقال له أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي وزوج ابنته سيدة نساء العالمين. وهل له من مسجده ما خلل وسد الأبواب إلا بابا. ثم أودعه علمه وحكمته فقال أنا مدينة وعلي بابها. فمن أراد المدينة والحكمة فليأتها من بابها. ثم قال أنت أخي ووصي ووارثي لحمك من لحمي ودمك من دمي وسلمك سلمي وحربك حربي. والإيمان مخالط لحمك ودمك كما خالط لحمي ودمي. وأنت غدا على الأرض خليفتي وأنت تقضي ديني وتنجز عداتي. وشيعتك على منابر من نور. علی جان فردای قیامت شیعیان و دوستان تو بر منبرهای از نورند. مبیضة وجوههم خوشا بالمتو در حالی که صورتاشون میدرخشه. حولی فی الجنت همه تو بهش اطراف منن و هم جیرانی و همسایای منن. ولولا انت یا علی لم یعرف المؤمنون بعدی. علی جان اگه تو نبودی مؤمنین بعد از من شناخته نمی شدن. و کان بعده هدی من الضلال و نورا من العمی و حبل الله المتین و صراطه المستقیم.
لا يسبق بقرابة في رمي ولا بسابقة في دين ولا يلهق في منقبة من مناقبه يهدو هدو الرسول صلى الله عليه وآله ويقاتل على التأويل ولا تأخذوا في الله لومة لائم قد وتر فيه صناديد العرب وقتل أبطالهم وناوش ذهبانهم فأودع قلوبهم أحقادا بدريا وخيبرية وهنينية وغيرهن فذبت على عذابته وكبت على منابذته حتى قتل الناكثين والغاستين والمارقين ولما قضى نهبه وقتله أشقى الآخرين يتبع أشقى الأولين لم يمتثل أمر رسول الله صلى الله عليه وآله في الهادين بعد الهادين والأمة مصرة على مقته مجتمعة على قتية رحمه وإذ صاحب البيت إلا القليل ممن وفى لرعاية الحق فيه فقتل من قتل وصبيان وأغسي من أغسي وجرى القضاء لهم بما يرجى له حسن المثوبة إذ كانت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين سبحان ربنا إن كان بعد ربنا لمفعولا ولن يخلف الله بعده وهو العزيز الحكيم فعلى الأطايب من أهل بيت محمد وعليا صلى الله عليهم وآلهم فليبكي الباكون وإياهم فليندب النادون ولمثلهم فلتبرف الدموع وليصرخ الصارخون ويضج الضاجون ويرجع العاجون أين الحسن أين الحسن أين الحسن أين الحسن أين الحسن أين الحسن أين أبناء الحسين صالح بعد صالح وصادق بعد صادق أين السبيل بعد السبيل أين الخيرة بعد الخيرة أين الشموس الطالعة أين الأقمار المنيرة أين الأنجم الزاهرة أين أعلام الدين وقواعد أين بقية الله أين بقية الله أين بقية الله
این بقیت الله. امام زمانمون کجاست؟ یوسف فاطمه کجاست؟